عشاق البطاطس، جبت لكم بطاطا بطريقة الفنادق الكبرى و les restos الكبرى اللي كيحماقوا عليها الكبار والصغار، والاكثر من ذلك كتعطي كمية وفيرة وكتجي لذيذة وبطريقة صحية. انا شخصيا كنديرها يوميا للوليدات ديالي، لدرجة مشيت خديت صندوق ديال البطاطا. غادي نشدو البطاطس كيف كتشوفوا، نقيوها ديال نشدوها نسلقوها بعدا هي الاولى، نخليوها تتبرد عاد كنقيوها. ومن بعد غادي ناخذ واحد المقيله ندير فيها ملعقة ديال الزبدة اللي كتكون كبيرة، نضيف عليها ملعقة ديال هذا ديال الزعتر بالطريقة ديال البيتزا، وكنضيف عليها هاد المكونات اللي عندنا، تحميره اللي كتكون fumée، وراس ملعقة ديال العطريه ديال الجبن، غير هو ما نكثروش الملحة بالمرة. وغادي نضيف عليها شوية ديال الكمون، نصوتي هادشي كامل. voilà، ما تخلطوش بهاد المعلقة، انا خلطت بها كسخونه كتجي رائعة. ومن بعد ما كنحسوها طابت كنضيفوا عليها الموتزاريلا، وها هي واجدة للعشاء وللبحر، وكذلك بالنسبة للوليدات مع هاد الفترة ديال الصيف، وتا بالنسبة لكم نتوما بالصحة والراحة. مرحبا.